بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا الدرس 11 في شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. قال الإمام الترمذي: فأما من أقام الإسناد وحفظه وغير اللفظ فإن هذا واسع عند أهل العلم إذا لم يتغير المعنى. قال: حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن مكحول عن واثلة بن الأسقع قال: إذا حدثناكم على المعنى فحسبكم. نعم. فأما محمد بن بشار هو بن عثمان العبدي أبو بكر البصري بندار، حافظ، توفي سنة 252 هجريا، وممن أخذ عنه الجماعة هم البخاري ومسلم وأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه رحمه الله تعالى. وأما معاوية بن صالح بن حدير وقيل ابن عثمان بن سعيد بن سعد بن فهر الحضرمي صدوق له أوهام، توفي في سنة 158 وقيل بعد 170 هجريا، وممن أخذ عنه الليث بن سعد وعبد الله بن وهب. وأما العلاء بن الحارث هو ابن عبد الوارث الحضرمي صدوق لكنه رمي بالقدر وقد اختلط، توفي سنة 136 هجريا، وممن أخذ عنه عبد الرحمن الأوزاعي رحمه الله تعالى. وأما مكحول فهو الشامي أبو عبد الله ويقال أبو أيوب ويقال أبو مسلم، ثقة فقيه كثير الإرسال، توفي في سنة 117 هجرية، وممن أخذ عنه الحجاج بن أرطاه. وأما واثل بن الأسقع فهو ابن كعب بن عامر، صحابي جليل من أهل الصفة رضي الله عنه. قال الترمذي: حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أيوب عن محمد بن سيرين قال: كنت أسمع الحديث من 10 اللفظ مختلف والمعنى واحد. معنى على أنهم يروون الحديث بالمعنى وليس باللفظ. أما يحيى بن موسى فهو ابن عبد ربه بن سالم الحداني أبو زكريا البلخي السختياني، ثقته في سنة 240 هجريا، ممن أخذ عنه البخاري وأبو داود والترمذي والنسائي. قال الترمذي: حدثنا أحمد بن منيع حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن ابن عون قال: كان إبراهيم النخعي والحسن والشعبي يأتون بالحديث على المعاني، وكان القاسم بن محمد ومحمد بن سيرين ورجاء بن حيوة يعيدون الحديث على حروفه. أما أحمد بن منيع هو ابن عبد الرحمن أبو جعفر البغوي الأصم، حافظ صاحب المسند، توفي سنة 160 هجريا، وممن أخذ عنه الجماعة سوى البخاري. وأما محمد بن عبد الله هو ابن المثنى بن عبد الله بن أنس بن مالك الأنصاري صدوق، توفي سنة 215 هجريا، ممن أخذ عنه البخاري وأحمد. وأما ابن عون هو عبد الله بن عون بن أرطبان المزني أبو عون البصري أحد الأعلام، توفي سنة 150 هجريا، وممن أخذ عنه إسماعيل بن علية. وأما الشعبي هو عامر بن شراحيل وقيل عبد الله بن شراحيل وقيل ابن شراحيل بن عبد الله الشعبي أبو عمرو الكوفي أحد الأعلام، توفي سنة 100 هجريا. وأما القاسم فهو ابن محمد بن أبي بكر الصديق القرشي أبو محمد ويقال أبو عبد الرحمن المدني، أحد الفقهاء السبعة بالمدينة، توفي سنة 106 هجريا. نعم. وأما رجاء بن حيوة هو ابن جرول ويقال جندل بن الأحنف بن الصمت الكندي أبو المقدام، ويقال أبو نصر الشامي الفلسطيني ويقال الأردني، من جلة العلماء، فقيه، ثقته في سنة 112. قال قوله يأتون بالحديث على المعاني، معنى على أنه لا يأتي بالحديث بلفظه وإنما بالمعنى. فهذا الحسن والشعبي. وأما القاسم بن محمد وابن سيرين ورجاء فهم يأتون بالحديث بلفظه. قال الترمذي: حدثنا علي بن خشرم أخبرنا حفص بن غياث عن عاصم الأحول قال: قلت لأبي عثمان النهدي: إنك تحدثنا بالحديث
ثم تحدثنا به على غير ما حدثتنا. قال عليك بالسماع الأول. فهذا كان يأتي يحدثهم بالحديث ثم يأتي لهم بالمعنى، المرة الأخرى يأتي لهم بالحديث بالمعنى. فأما الرواة علي بن خشرم بن عبد الرحمن بن عطاء أبو الحسن المروزي الحافظ، وثقه النسائي، توفي سنة 160 هجريا، وممن أخذ عنه مسلم والترمذي والنسائي رحمه الله تعالى. وأما حفص بن غياث هو ابن طلق بن معاوية بن مالك بن الحارث النخعي، هو ثبت إذا حدث من كتابه، توفي سنة 194 أو 195 هجريا، وممن أخذ عنه ابن حنبل وابن راهويه. وأما عاصم الأحول هو ابن سليمان أبو عبد الرحمن البصري مولى بني تميم، ثقة من الحفاظ، توفي سنة 140 هجريا، وممن أخذ عنه ابن علية. وأما عبد الرحمن أبو عثمان النهدي هو عبد الرحمن ابن مل بن عمرو بن عدي بن وهب أبو عثمان النهدي الكوفي، سكن البصرة، ثقة ثبت، توفي سنة 95 هجريا، ممن أخذ عنه أيوب السختياني وثابت البناني رحمه الله تعالى. قال حدثنا الجارود حدثنا وكيع عن الربيع بن صبيح عن الحسن قال إذا أصبت المعنى أجزأ. فالجارود هو ابن معاذ السلمي أبو داود، ويقال أبو معاذ، الترمذي، ثقة رمي بالإرجاء، توفي سنة 244 هجريا، وممن أخذ عنه الترمذي والنسائي. قال الترمذي حدثنا علي بن حجر أخبرنا عبد الله بن المبارك عن سيفع هو ابن سليمان قال سمعت مجاهد يقول أنقص من الحديث إن شئت ولا تزد فيه. أما علي بن حجر هو ابن إياس السعدي أبو الحسن المروزي، ثقة حافظ، توفي سنة 244 هجريا، وممن أخذ عنه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي رحمه الله تعالى. وأما سيف بن سليمان ويقال ابن أبي سليمان المخزومي مولاهم أبو سليمان المكي، ثقة رمي بالقدر، توفي سنة 150 هجريا، من أخذ عنه حماد بن أسامة والثوري. وأما مجاهد هو ابن جبر، ثقة إمام في التفسير، توفي سنة 101 هجريا أو بعده. قال الترمذي حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث أخبرنا زيد بن حباب عن رجل قال خرج إلينا سفيان الثوري فقال إن قلت لكم أنا أحدثكم كل ما سمعت فلا تصدقوني، إنما هو المعنى. فأبو عمار الحسين بن حريث بن الحسن بن ثابت بن قطبة الخزاعي مولاهم، أبو عمار المروزي مولى عمران بن حسين، ثقة، توفي سنة 244 هجريا. وأما زيد بن الحباب هو بن الريان وقيل ابن رومان التميمي أبو الحسين العكلي الكوفي، صدوق يخطئ في حديث الثوري، توفي سنة 230 هجريا. نعم. قال أخبرنا الحسن، قال الترمذي أخبرنا الحسن بن حريث قال سمعت وكيعا يقول إن لم يكن المعنى واسعا فقد هلك الناس. معنى ذلك على أن أغلب الرواة يروون بالمعنى، وهو رأي بعض العلماء وليس الكل يعني. قال ابن رجب حديث واثلة بن الأسقع الموقوف ذكره في تاريخه، وذكر أن أبا نعيم النخعي رواه عن العلاء بن كثير عن مكحول عن واثلة مرفوعا قال ولا يصح، والعلاء بن كثير منكر الحديث. ومقصود الترمذي رحمه الله تعالى بهذا الفصل الذي ذكره هنا أن من أقام الأسانيد وحفظها وغير المتون تغييرا لا يغير المعنى أنه حافظا ثقة يعتبر بحديثه، وبنى ذلك على أن رواية الحديث بالمعنى جائز، وحكاه عن أهل العلم وكلامه يشعر بأنه إجماع، وليس كذلك بل هو قول كثير من العلماء ونص عليه أحمد، وقال ما زال الحفاظ يحدثون بالمعنى، وإنما يجوز ذلك لمن هو عالم بلغات العرب بصيرا بالمعاني عالما بما يحيل المعنى وما لا يحيله نص على ذلك الإمام الشافعي. وقد روى كثير من الناس معنى فهموا منه فغيروا المعنى، مثل ما اختصره بعضهم من حديث عائشة في حيضها في الحج أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها وهي حائض أنقضي رأسك وامتشطي، وأدخله في أبواب غسل الحيض، وقد أنكر ذلك على من فعله لأنه يخل بالمعنى، فإن هذا لم تؤمر به في الغسل من الحيض عند انقطاعه.
بل في غسل الحائض إذا أرادت الإحرام وهي حائض. وروى بعضهم حديث إذا قرأ يعني الإمام فأنصتوا بما فهمه من المعنى، فقال إذا قرأ الإمام ولا الضالين فأنصتوا، فحمله على فراغه من القراءة لا على شروعه فيها. وروى بعضهم حديث كنا نؤديه على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يريد زكاة الفطر فصحف نؤديه فقال نورثه، ثم فسره من عنده فقال يعني الجد. كل هذا تصرف سيء لا يجوز مثله. فأما الرواية بلفظ آخر يختل بالمعنى فهو الذي ذكره الترمذي جوازه عند أهل العلم، وذكره عمن ذكره من السلف. وروى عن الحسن أنه استدل بأن الله يقص قصص القرآن السابقة بغير لغاتها. وروى قتادة عن زرارة بن أوفى قال لقيت عدة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فاختلفوا على اللفظ واجتمعوا في المعنى، معنى ذلك أنهم يروون بالمعنى. وقد روى إجازة ذلك أيضا عن عائشة وأبي سعيد الخدري وابن عباس، وفي أسانيدهما نظر. وروى معناه عن ابن مسعود وأبي الدرداء وأنس أنهم كانوا يحدثون النبي صلى الله عليه وسلم ثم يقولون أو نحو هذا أو شبهه، وكان يقول أنس أو كما قال. وقال أيضا قول عمرو بن دينار وابن أبي نجيح وعمرو بن مرة وجعفر بن محمد وحماد بن زيد ويحيى بن سعيد ويزيد بن هارون وابن عيينة وأبي زرعة، وحكي عن أكثر الفقهاء. وروي فيها أحاديث مرفوعة لا يصح شيئا منها. نعم. وكان ابن عمر رضي الله عنه يشدد لفظ الحديث وينهى عن تغيير الشيء منه، كذلك محمد بن سيرين والقاسم بن محمد ورجاء بن حيوة. وهو قول مالك في حديث النبي صلى الله عليه وسلم خاصة دون غيره. وروى عنه قال أستحب ذلك. وحكى الإمام أحمد عن وكيع أنه كان يحدث على المعنى، وأن ابن مهدي كان يتبع الألفاظ ويتعاهدها. ورخص طائفة في النقص في الحديث للشك دون الزيادة منهم مجاهد بن سيرين. وروى أيضا عن مالك أنه كان يترك منه كل ما شك فيه. وروى أيضا عن مالك أنه كان يترك منه كل ما شك فيه. وقد قال ابن حبان في أوائل كتاب الضعفاء لفظ الحافظ إذا حدث من حفظه وليس بفقيه لا يجوز عندي الاحتجاج بخبره، لأن الحفاظ الذين رأيناهم أكثرهم كانوا يحققون الطرق والأسانيد دون المتون. ولقد كنا نجالس برهة من دهرنا على المذاكرة ولا أراهم يذكرون من المتن الخبر إلا كلمة واحدة يشيرون إليها. معنى ذلك ذكر على أن الحفاظ الكبار كانوا لا يحفظون المتون إنما يحفظون الأسانيد. هذا قول ابن حبان يعني. وما رأيت على أديم الأرض من كان يحسن صناعة السنن ويحفظ الصحاح بالألفاظ ويقوم بزيادة كل لفظ زاد في الخبر ثقة حتى كأن السنن نصب عينيه إلا محمد بن إسحاق بن خزيمة فقط. هذا كلام ليس منضبط. في كثير من الحفاظ كانوا يضبطون المتون كما يضبطون الأسانيد. فإذا كانت ثقة الحافظ لم يكن بفقيه وحدث من حفظه ربما قلب المتن وغير المعنى حتى يذهب الخبر عن معنى ما جاء فيه ويقلب أي شيء ليس منه وهو لا يعلم، فلا يجوز عند الاحتجاج بخبر من هذا نعته إلا أن يحدث من كتاب أو يوافق الثقات فيما يرويه من متون الأخبار. انتهى كلام الحبان. قال ابن رجب فيما ذكر نظر، وما أظن سبق إليه، ولو فتح هذا الباب لم يحتج بحديث انفرد به عامة حفاظ المحدثين كالأعمش وغيره، ولا قائل بذلك. اللهم إلا أن يعرف من أحد أنه كان لا يقيم متون الأحاديث فيتوقف حينئذ في من انفرد به. فأما هذا الظن في من ظهر حفظه وإتقانه فلا يكفي في رد حديثه، والله أعلم. هذا الصواب، كلام ابن رجب هو الصواب رحمه الله تعالى أجمعين.
قال أبو عيسى: وإنما تفاضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عند السماع، مع أنه لم يسلم من الخطأ والغلط كبير أحد من الأئمة مع حفظهم. نعم، فأغلب الحفاظ لم يسلم من الخطأ، الخطأ واقع. قال الترمذي: حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع قال لي إبراهيم النخعي: إذا حدثتني فحدثني عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير، فإنه حدثني مرة بحديث ثم سألته بعد ذلك بسنين فما أخرم منه حرفا. أما محمد بن حميد بن حيان التميمي أبو عبد الله الرازي وثقه جماعة وضعفه البعض، توفي سنة 248 هجريا، وممن أخذ عنه أبو داود والترمذي وابن ماجه رحمه الله تعالى. وأما جرير بن عبد الحميد بن قرط الضبي أبو عبد الله الرازي الكوفي القاضي، ثقة صحيح الكتاب، وكان في آخر عمره يهم من حفظه، توفي سنة 188 هجريا، وممن أخذ عنه ابن راهويه. نعم. وأما عمار بن القعقاع هو ابن شبرم الضبي الكوفي، ثقة، وممن أخذ عنه سليمان الأعمش وابن عيينة وابن عيينة. نعم. وأما أبو زرعة فهو ابن عمرو بن جرير بن عبد الله البجلي الكوفي، ثقة. قال الترمذي: حدثنا أبو حفص عن عمرو بن علي حدثنا أبو حفص عن عمرو بن علي حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن موسى عن منصور قال: قلت لإبراهيم: ما لسالم بن أبي الجعد أتم حديثا منك؟ قال: لأنه كان يكتب. هنا في خطأ، عندما قال في النسخة حدثنا أبو حفص عن عمر، هو الصواب حدثنا أبو حفص عمرو بن علي، أبو حفص عمرو بن علي، وعمرو بن علي هو بن بحر بن كنيز أبو حفص الفلاس الصيرفي الباهلي البصري أحد الأعلام، توفي سنة 249، ممن أخذ عنه الجماعة، إمام كبير رحمه الله تعالى. وأما موسى هو ابن عبد الله ويقال ابن عبد الرحمن الجهني، ثقة عابد، توفي سنة 144 هجريا. وأما منصور هو منصور بن المعتمر بن عبد الله بن ربيعة، ثقة ثبت، وكان لا يدلس، توفي سنة 132 هجريا. وأما سالم بن أبي الجعد هو رافع الغطفاني الأشجعي مولاهم الكوفي، ثقة، وكان يرسل، توفي سنة 97 وقيل بعدها. قال الترمذي: حدثنا عبد الجبار بن العلاء بن عبد الجبار حدثنا سفيان قال عبد الملك بن عمير: إني لأحدث بالحديث فما أدع منه حرفا. أما عبد الجبار بن العلاء فهو ابن عبد الجبار العطار أبو بكر البصري المكي، ثقة، البصري المكي، ثقته في سنة 248 هجريا، ممن أخذ عنه مسلم الترمذي والنسائي. وسفيان هنا هو ابن عيينة، وعبد الملك بن عمير وابن سويد الفرسي اللخمي، ثقة فصيح عالم تغير حفظه وربما دلس، توفي سنة 136 هجريا. قال الترمذي: حدثنا الحسين بن مهدي البصري حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر قال أخبرنا معمر قال قتادة أخبرنا معمر قال قتادة: ما سمعت أذناي شيئا قط إلا وعاه قلبي. أما الحسين بن مهدي هو ابن مالك الأيلي أبو سعيد البصري، صدوق، توفي سنة 247 هجريا. وأما الإمام عبد الرزاق بن همام هو ابن نافع الحميري مولاهم اليماني أبو بكر الصنعاني، ثقة حافظ مصنف أحد الأعلام، ولكنه تشيع، توفي سنة 211 سنة هجريا. مع ذلك على أنه تشيع إلى أن الرافضة اليمن لم يسلموا قبره، بل فجروه ونبشوه، ما أدراك. كفانا الله شر الرافضة، لعنهم الله لعنة تدخل إلى قبورهم. وأما معمر بن راشد الأزدي والحداني، هو ابن راشد الأزدي الحداني مولاهم أبو عروة البصري مولى عبد السلام بن عبد القدوس، وهو نزل اليمن، ثقة ثبت فاضل، إلا أن في روايته عن ثابت الأعمش وهشام بن عروة شيئا، وكذا فيما حدث به بالبصرة، توفي سنة 154. بعض المحدثين بعض العلماء قال: لا يوجد يعني ليس محدثين في اليمن غير معمر بن راشد. معمر بن راشد هو جاء من البصرة إلى اليمن، كان يقول: من في اليمن غير معمر بن راشد؟ كان عالم كبير وأخذ عنه أهل اليمن وغيرهم.
سكن اليمن وعاش فيها وحدث فيها. فأغلب العلماء السابقين كانوا من الكوفة والبصرة وغيرهم ومن الحجاز، أما اليمن كانوا ندرة قليل. وأما قتادة فهو ابن دعامة بن قتادة، ويقال قتادة بن دعامة بن عكابة السدوسي أبو الخطاب البصري الحافظ، توفي سنة 100 هجريا وبضع عشر. قال الترمذي: حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال: ما رأيت أحدا أنص الحديث من الزهري، معناه على أنه يقرأ الحديث بنصه. فسعيد بن عبد الرحمن هو ابن حسان، ويقال سعيد بن عبد الرحمن بن أبي سعيد القرشي أبو عبد الله المخزومي، نعم، المكي، ثقة، توفي سنة 249 هجريا، ممن أخذ عنه الترمذي والنسائي. وأما عمرو بن دينار المكي أبو محمد الأثرم الجمحي مولى موسى بن بادم، ثقة ثبت إمام، توفي سنة 126 هجريا. وأما الزهري هو محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شياب بن عبد الله بن الحارث بن زهر القرشي الزهري أبو بكر المدني، أحد الأعلام الفقيه الحافظ، متفق على جلالته، توفي سنة 125 هجرية. قال الترمذي: حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري حدثنا سفيان بن عيينة قال أيوب السختياني: ما علمت أحدا كان أعلم بحديث أهل المدينة بعد الزهري من يحيى بن أبي كثير. نعم، فإبراهيم بن سعيد الجوهري هو أبو إسحاق بن أبي عثمان البغدادي الطبري، ثقة حافظ، توفي سنة 250 هجرية. وأما يحيى بن أبي كثير الطائي مولاهم أبو نصر اليمامي الإمام، أحد الأعلام، توفي سنة 132 هجرية. قال الترمذي: حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد قال: كان ابن عون يحدث، فإذا حدثته عن أيوب بخلاف تركه، فأقول قد سمعته، فيقول إن أيوب أعلمنا بحديث محمد بن سيرين. فسليمان بن حرب بن بجيل الأزدي الواشحي أبو أيوب البصري الإمام، لا يدلس ويتكلم في الرجال، توفي سنة 224 هجريا، ممن أخذ عنه البخاري وأبو داود رحمه الله تعالى. وأما حماد بن زيد هو ابن درهم الأزدي الجهضمي أبو إسماعيل البصري الأزرق، مولى آل جرير بن حازم الإمام، أحد الأعلام، توفي سنة 179 هجريا رحمه الله تعالى. قال الترمذي: حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله المديني. أبو بكر قد مر معنا كثير، ذو القدوس. قال: قلت ليحيى بن سعيد: أيهما أثبت، هشام الدستوائي أم مسعر؟ قال: ما رأيت مثل مسعر، كان مسعر من أثبت الناس. أما هشام بن عبد الله هو ابن سنبر الدستوائي أبو بكر البصري الربعي، وقيل الجحدري، ويقال له صاحب الدستوائي، ثقة ثبت، وقد رمي بالقدر، توفي سنة 154 هجريا. وأما مسعر هو ابن كدام بن ظهير بن عبيدة بن الحارث بن هلال بن عامر بن صعصع الهلالي العامري، ثقة ثبت، أحد الأعلام، توفي سنة 153 هجريا أو بعده. قال الترمذي: حدثنا أبو بكر عبد القدوس بن محمد قال: حدثني أبو الوليد قال: سمعت حماد بن زيد يقول: ما خالفني شعبة في شيء إلا تركته. أما هشام بن عبد الملك الباهلي مولاهم، أما هو أبو الوليد هو هشام، عفوا، أبو الوليد هو هشام بن عبد الملك الباهلي مولاهم البصري، ثقة ثبت، شيخ الإسلام، توفي سنة 133 هجريا. هذا أبو الوليد. قال أبو بكر عبد القدوس مر معنا. حدثني أبو الوليد كما ذكرناه هشام قال لي حماد بن سلمة: إن أردت الحديث فعليك بشعبة. حماد بن سلمة بن دينار البصري، ثقة عابد، أثبت الناس في ثابت، أحد الأعلام، توفي سنة 167 هجريا رحمه الله تعالى. قال الترمذي: حدثنا عبد بن حميد قال: حدثنا أبو داود قال: شعبة: ما رويت عن رجل حديثا واحدا إلا أتيت أكثر من مرة،
والذي رويت عنه 10 أحاديث أتيت أكثر من 10 مرارا، والذي رويت عنه 50 حديثا أتيت أكثر من 50 مرة، والذي رويت عنه 100 أتيت أكثر من 100 مرة، إلا حيان البارقي فإني سمعت منه هذه الأحاديث ثم عدت إليه فوجدته قد مات رحمه الله تعالى. فعبد بن حميد بن النصر المعروف بالكشي أبو محمد، وقيل اسمه عبد الحميد، حافظ جوال ذو تصانيف، توفي سنة 249 هجريا، من أخذ عنه مسلم الترمذي. وأما أبو داود هو أبو سليمان بن داود الجارود الطيالسي البصري الحافظ، ثقة حافظ، غلط في أحاديث، توفي سنة 204 هجريا. قال الترمذي حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا عبد الله بن أبي الأسود حدثنا بن مهدي قال سمعت سفيان يقول شعبة أمير المؤمنين في الحديث. ابن مهدي هو عبد الرحمن، وعبد الله بن أبي الأسود هو عبد الله بن أبي قيس أبو الأسود النصري الشامي الحمصي، ثقة صدوق. قال الترمذي حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله بن المديني سمعت يحيى بن سعيد يقول ليس أحدا أحب إلي من شعبة ولا يعدل أحدا عندي، وإذا خالفوا سفيان أخذت بقول سفيان. قال علي قلت ليحيى أيهما أحفظ للأحاديث الطوال سفيان أو شعبة؟ قال كان شعبة أمر فيها. قال يحيى وكان شعبة أعلم برجال فلان عن فلان، وكان سفيان صاحب أبواب. قال الترمذي حدثنا عمرو بن علي قال سمعت عبد الرحمن ابن مهدي يقول الأئمة في الأحاديث 4 سفيان الثوري ومالك ابن أنس والأوزاعي وحماد بن زيد. أما عمرو بن علي وابن بحر بن كنيز أبو حفص الفلاس الصيرفي الباهلي البصري أحد الأعلام، ثقة حافظ، أخذ عنه الجماعة، إمام كبير رحمه الله. قال الترمذي حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول قال شعبة سفيان أحفظ مني ما حدثني سفيان عن شيخ بشيء فسألت إلا وجدته كما حدثني. نعم. قال سمعت إسحاق بن موسى الأنصاري قال سمعت ابن معن بن عيسى الفزاز يقول كان مالك بن أنس يشدد في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الياء والتاء ونحوها، يعني لا يصحف. إسحاق بن موسى هو ابن عبد الله بن موسى بن عبد الله بن يزيد الأنصاري الخطمي أبو موسى المدني الكوفي، حجة، ثقة متقن، أخذ عنه مسلم الترمذي وابن ماجه. وأما معن فهو ابن عيسى بن يحيى بن دينار الأشجعي مولاهم أبو يحيى المدني القزاز، ثقة ثبت وأثبت أصحاب مالك، توفي في سنة 198 هجرية. قال الترمذي حدثني إبراهيم، هنا قال حدثني أبو عيسى، يذكر الراوي عن الترمذي يقول حدثني أبو عيسى، وأبو عيسى هو الترمذي. حدثني إبراهيم بن عبد الله ابن قريم الأنصاري قاضي المدينة قال مر مالك بن أنس على أبي حازم وهو جالس فجازه فقيل له لما تجلس؟ فقال إني لم أجد موضعا أجلس فيه وكرهت أن أخذ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قائم. فإبراهيم بن عبد الله بن قريم، عفوا أنا قلت قزيم، إبراهيم بن عبد الله بن قريم الأنصاري قاضي المدينة ما له إلا هذه الرواية. قال الترمذي حدثنا أبو بكر عبد القدوس عن علي بن عبد الله المديني قال يحيى بن سعيد مالك عن سعيد بن المسيب أحب إلي من سفيان الثوري عن إبراهيم النخعي. قال يحيى ما في القوم أحدا أصح حديثا من مالك بن أنس، كان مالك إماما في الحديث. سمعت أحمد بن الحسن يقول سمعت أحمد بن حنبل يقول ما رأيت بعيني مثل يحيى بن سعيد القطان. قال أحمد سئل أحمد بن حنبل عن وكيع وعبد الرحمن بن مهدي فقال أحمد وكيع أكبر في القلب وعبد الرحمن إمام. سمعت محمد بن عمرو بن نبهان بن صفوان الثقفي البصري يقول سمعت علي بن المديني
يقول: لو حلفت بين الركن والمقام لحلفت أني لم أرى أحدا أعلم من عبد الرحمن بن مهدي. نعم. سعيد بن المسيب رحمه الله تعالى بن حزن بن أبي وهب بن عمرو بن عائد بن عمران بن مخزوم القرشي المخزومي أبو محمد المدني سيد التابعين، أحد الأعلام الأثبات الفقهاء الكبار، اتفقوا على أن مرسلاته أصح المراسيل. وقال ابن المديني: لا أعلم في التابعين أوسع علما منه. توفي سنة 90 هجريا. قال أبو سعيد وهو الترمذي: والكلام في هذه والرواية عن أهل العلم تكثر، وإنما بينا شيئا منه على الاختصار ليستدل به على منازل أهل العلم وتفاضل بعضهم على بعض في الحفظ والإتقان. ومن تكلم من أهل العلم ومن تكلم فيه من أهل العلم لأي شيء تكلم فيه، ومن تكلم فيه من أهل العلم لأي شيء تكلم فيه. نعم. نذكر كلام ابن رجب في أقسام الرواة وأحكامها. قال ابن رجب: وقد ذكرنا فيما تقدم أن الرواة ينقسمون إلى 4 أقسام. أحد الأقسام من يتهم بالكذب، والثاني من لا يتهم لكن الغالب على حديثه الوهم والغلط، وأن هذين القسمين يترك حديثهم إلا لمجرد معرفته. والثالث من هو صادق ويكثر في حديثه الوهم ولا يغلب عليه، وقد ذكرنا الاختلاف في الرواية عنه وتركه. والرابع الحفاظ الذين ينذر أو يقل الغلط والخطأ في حديثهم، وهذا القسم المحتج به بالاتفاق. وقد ذكر الترمذي حكم الأقسام الثلاثة فيما تقدم، وذكرها هنا حكم القسم الرابع، وهم الحفاظ المتقنون الذين يقل خطأهم. وذكر أنه لم يسلم من الغلط والخطأ كبير أحد من الأئمة مع حفظهم، وهو كما قال. فقال ابن معين: من لم يخطئ فهو كذاب. حتى ذكر على أن الإمام أحمد والله أعلم قد حصل منه الخطأ، والله أعلم. وقال ابن معين: لست أعجب ممن يحدث فيخطئ، وإنما أعجب من يحدث فيصيب. وقال ابن المبارك: ومن يسلم من الوهم. وقد وهمت عائشة جماعة من الصحابة في رواياتهم للحديث، وقد جمع بعضهم جزءا في ذلك. ووهم سعيد بن المسيب بن عباس في قوله: تزوج النبي صلى الله عليه وسلم ميمونة وهو محرم. قال ابن رجب: قال أبي حفص البرمكي الفقيه: ذكرت لأبي الحسن عن الدارقطني جاء عمرو بن يحيى المازني في ذكر الحمار موضع البعير في توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر، وأن أحدا لم يضعفه بذلك، فقال أبو الحسن: مثل هذا في الصحابة. وروى رافع بن عمرو المزني قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على ناقة أو حمل، أفيضعف الصحابي بذلك؟ ذكره للإنكار على أنه لا يضعف، هذا خطأ واقع. وقد ذكر الأثرم لأحمد بن المديني وقد ذكر الأثرم لأحمد أن ابن المديني كان يحمل على عمرو بن يحيى، وذكر له هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على حمار، فقال: إنما هو على بعير. فقال أحمد: هذا سهل، يعني هذا ليس تصحيف أو ليس خطأ كبير فاحش وغير ذلك، هذا شيء خطأ بسيط، أمر سهل. وقال أحمد: حماد بن زيد أخطأ في غير شيء. وقال علي بن المديني: المحدثون صحفوا وأخطأوا ما خلا 4: يزيد بن زريع، وابن علية، وبشر بن المفضل، وعبد الوارث بن سعيد. فقال البرذعي: شهدت أبا زرعة ذكر عبد الرحمن بن مهدي ومدحه وأطنب في مدحه، وقال: وهم في غير شيء، ثم ذكر عدة أسماء صحفها. وقال عن سماك عن عبد الله بن ظالم، وإنما هو مالك بن ظالم. وقال ابن معين: يحيى بن زكريا بن أبي زائدة كيس لا أعلم أخطأ إلا في حديث واحد. فالخطأ حاصل من الحفاظ والمتقنين، الخطأ 1 2 10 وغير ذلك، الخطأ يحصل، فلا يقدح في الأئمة الكبار يعني.
فلا يقدح الخطأ في الأئمة الكبار، إنما كثرة الخطأ الذي يقدح فيه الرواه، كثرة الخطأ. هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.